أنا يمكن لي شيخ أكثر من 4 شهور، لا والله أكثر يا شيخ، وأنا أحفظ فيه ما قدرت يعني أحفظ أنسى، يعني أحس شيء يصرفني عن الحفظ، أحس شيء يعني ممتاز. حتى إني أقوم أصلي ركعتين يا شيخ وأقوم أبدأ أحفظ سورة، أجلس في السورة ممكن يعني يوم كامل، يعني مثلا سورة النبأ أو سورة المطففين هذه أجلس فيها يوم كامل أحفظ، ما يعني ما قدرت. طيب في عندنا يعني عدد من الحلول، تابعي معايا. الأول أنت قلتي من كتر تكرار الرقية حفظتها صح؟ ايوه بس طيب اذا كرري الايات اللي انت عايز تحفظيها بشكل دائم وان شاء الله تحفظيها. دي نقطه. النقطه الثانيه فيما يتعلق بالرقيه، اليوم كنت يعني في برنامج عن الرقيه، نقول الرقيه مساله سهله جدا، وهي توجه الى الله سبحانه وتعالى وصدق التوجه الى الله. وقالوا يعني من اسهل ما يكون ان تقرأي الفاتحه 7 مرات، وآية الكرسي 3 مرات، وقل هو الله واحد 3 مرات، وقل اعوذ برب الفلق 3 مرات، وقل اعوذ برب الناس 3 مرات. افعلي ذلك صباحا ومساء وان شاء الله تعالى ما بك من حسد يذهب باذن الله. بس وقد يكون شيء اخر غير الحسد يعني. لا ايوه هو انا فاهمه، بس شيخ انا جاني حسد على حفظي. طيب وانا في الابتدائي، اليوم انا متخرجه. طيب يعني في دعاء حتى ايام الدراسه اللهم اني استودعتك نعم. لما حفظت. طيب يا شيخ اقوله. طيب يعني في دعاء تاني، اللهم انك قد، قولي ورايا، اللهم انك قد اقدرت بعض خلقك على السحر والشر ولكنك احتفظت لذاتك بإذن الضر فأعوذ بما احتفظت به مما أقدرت عليه بحق قولك وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ان تاخد البريد الالكتروني ارسل لك الدعاء ان شاء الله تعالى، وهذا الدعاء مجرب، يعني كل من يشعر ان به سحر او حسد او اي نوع من انواع الاذى التي تاتينا من البشر، فهذا الدعاء والله يعني سبحان الله ما دعا به احد الا والحمد لله وكشف الله به ما به من ضر، لان فيه يعني توجه الى الله سبحانه وتعالى ويعني استعاذة برب العالمين. فإن شاء الله تعالى الأمر هين وبسيط. وأما مسألة النسيان فأكثري من الدعاء والتوجه إلى الله، واسمعي الحكاية اللي جاية دي إن شاء الله حتى أختم بها اللقاء. فالمهم الأخت بقى لما سألتني بقول لها أنت متزوجة ولا متطلقة؟ قالت متزوجة. قلت مفيش مشاكل بينك وبين زوجك؟ قالت كتير. قلت لها يعني مفيش مرة يعني عاب على أهلك وجاب سيرتهم في وسط المشكلة؟ قالت حصل. قلت لها عملت ايه؟ قالت بهدلته طبعا. قلت لها بهدلتيه ازاي؟ قالت جبت له القديم والجديد كله، قلت له امك عملت واختك واخوك وابوك، وجبت له كل اللي عملوه. قلت لها جبت له حاجات من 20 سنة كده؟ قالت من 25 سنة. قلت ما شاء الله عليك، ذاكرتك تجيب المشاكل من 25 سنة وما تجيبش صورة من القرآن حفظتها الاسبوع اللي فات. قالت انا عارفة بقى، ما هو كانت قوية وضعفت. قلت لها لا، كانت من باب اولى تنسى اللي فات القديم، الجديد يجي على القديم. قالت طب ايه الموضوع؟ قلت لها لان انت تفاعلت مع المشاكل وتأثرت بها ولم تتفاعلي مع آيات القرآن الكريم. انا حقيقة كنت مرتب النهاردة بس الوقت ضيق، يعني نموذج لتدبر القرآن الكريم وأثر التدبر علينا، وكنت ناوي أتدبر بعض آيات معاكم نتدبرها سويا، وفي الحالة دي أنا كنت واثق أنكم لن تنسوها أبدا، لكن الوقت انتهى. لذا مضطر آسفا أقول الوقت المقرر لهذه الحلقة قد انتهى، وإلى حلقة مقبلة أدعو الله تبارك وتعالى أن يحفظكم ويرعاكم وأن يسدد خطاكم. وأذكر مقرر هذا الأسبوع سورة قاف. شكرا لكم. كتاب الله كتاب الله كتاب الله كتاب الله كتاب
الله كتاب الله